الأرض رخامة زرقاء جميلة. من يستطيع أن يخمن أن تغيرات خطيرة تحدث في غلافها الغازي؟ هذه الموجات من الأشعة المرئية هي جزء فقط من الطيف الكهرومغناطيسي، وما لا تراه هو الموجات الراديوية والأشعة تحت الحمراء وأشعة جاما والأشعة السينية والأشعة فوق البنفسجية الضارة المعروفة باليوفي. إذن كيف يلعب الأوزون دورا في هذه الحكاية؟ الأوزون هو مركب غير مستقر نسبيا، يوجد في الثلاث طبقات السفلى للغلاف الجوي. في الستراتوسفير يلعب الأوزون دورا كدرع المحارب، فيحمينا من أشعة الشمس فوق البنفسجية. مع تناقص الأوزون نصبح أكثر عرضة لسرطان الجلد وإعتام عدسة العين. الأوزون هو O3. وبعبارة أخرى فإن الأكسجين مكون من 3 ذرات أكسجين. الأكسجين الاعتيادي هو O2. الأشعة الفوق بنفسجية عالية الطاقة في الستراتوسفير تفصل ذرات جزيء الأكسجين عن بعضها، مكونة ذرتي أكسجين منفصلتين، وهذه الذرات شديدة التفاعل، لذا تتحد بسرعة مع جزيئات الأكسجين القريبة مكونة الأوزون. الأوزون الموجود في طبقة الستراتوسفير يحمينا لأنه يمتص بفاعلية الأشعة فوق البنفسجية، وطاقة أشعة يوفي الممتصة تجزئ الأوزون إلى ذرة أكسجين وجزيء أكسجين، ثم تتحد ذرة الأكسجين الحرة بسرعة بجزيئات الأكسجين القريبة لتعيد بناء الأوزون. وهكذا نرى أن الأوزون يتشكل ثم يتفكك ثم يشكل مجددا في عملية مكررة، وبسبب هذه العملية المكررة يتم امتصاص أشعة يوفي بواسطة الأوزون، فيصل القليل منها فقط للأرض. ولأن الأوزون مركب سريع التفاعل لذا يتفاعل بسرعة مع مركبات النيتروجين والهيدروجين والبروم والكلور. وكمثال، عندما تصطدم ذرة كلور بجزيء أوزون تستولي على ذرة أكسجين لتشكل أحادي أكسيد الكلور، وتخلف وراءها جزيء أكسجين اعتيادي. وعندما يصطدم جزيء أكسجين حر مع أحادي أكسيد الكلور ترتبط ذرتي الأكسجين لتشكل جزيء أكسجين، وهكذا تصبح ذرة الكلور حرة مجددا، حرة لتحطم جزيء أوزون جديد. هذه السلسلة المخفضة للأوزون تسمى دورة التحفيز، وهي عملية طبيعية كانت باستمرار موجودة في طبقة الستراتوسفير، والنتيجة هي أن ذرة كلور واحدة يمكن أن تدمر مئات الآلاف من جزيئات الأوزون قبل أن تشكل مركب كلور آخر ويخرج من طبقة الستراتوسفير. الأوزون الموجود في طبقة الستراتوسفير في حالة توازن بين عملية إنتاج الأوزون بسبب أشعة يوفي عالية الطاقة ونقص الأوزون بسبب عمليات التحفيز. هذا التوازن الدقيق تم تخريبه بزيادة الكلور في الستراتوسفير 5 أضعاف منذ سبعينيات القرن العشرين، مسببا هبوط التوازن بخفض لمستوى الأوزون. لقد نتجت زيادة الكلور من مركبات الكلوروفلوروكربون أو CFCs المطلقة بكميات كبيرة بسبب النشاط البشري. وبخلاف الأوزون فإن مركبات CFCs لا تتحطم بسهولة، وهي غير قابلة للذوبان في الماء مثل بقية المركبات التي يمكن أن تنزل مع الأمطار من الغلاف الجوي. في الواقع فإن CFCs تنتقل لحظيا للستراتوسفير سالمة، حيث تم قياس تراكيزها بواسطة أجهزة ناسا. في الستراتوسفير العلوي تتفكك CFCs بواسطة أشعة اليوفي، وهي الخطوة الأولى في العملية الكيميائية التي تدمر الأوزون. عندها تتحرر ذرات الكلور من مركبات CFCs وتستطيع عندها تدمير الأوزون بفاعلية. يحصل تناقص الأوزون لأن CFCs ومركبات أخرى تسبب تدميرا إضافيا للأوزون. كانت عمليات تناقص الأوزون مبنية بداية على فرضيات، غير أن علماء بريطانيين كانوا يدرسون أوزون القطب المتجمد الجنوبي، وعلماء من ناسا كانوا يجمعون معلومات من أدوات لفحص الأوزون من الفضاء صدموا عام 1985 ميلادية عندما اكتشفوا أن الأوزون قد تناقص بشكل مأساوي في منطقة قرب القطب الجنوبي. نسمي هذا النضوب والتناقص في الأوزون ثقب الأوزون. تناقص الأوزون ظهر في نصفي الكرة الأرضية كلاهما. عدة دول شاركت في نقاش المشكلة، ولحسن الحظ فقد وقعت معظم الدول الصناعية على اتفاقية لتقليص استخدام العديد من المواد الكيميائية الضارة، ومع هذا فإن رقة طبقة الأوزون في كوكبنا هي حقيقة.
وهي تضاف للخطر الأساسي للتعرض المفرط للشمس.